حبايبي، اني امشي على مبدأ شكو شخص يحكي علي معناته ما يقدر يوصل اللي انا وصلت له، وشكو واحد حكى علي كيف رحت لل drag race البصرة، بيك خير روح شارك، بيك خير اخذ لك سيارة رياضي وزودها وانزل حالك حال الشباب الجاكية، okay؟ مو بيك خير تقعد تبطنش بالتعليقات وتعطي تعليقات سلبية وسيئة. كل اللي كانوا بال drag race شافوني وسلموا علي واخلاقهم كانت كلش حلوة والناس كلش طيبة، okay؟ واني كذلك رحت باحترامي، رحت شاركت، وان ما شاركت او ما نزلت بالسباق انا رحت كمشاهدة، لان هذا مجال اني احبه، فمو من حق اي احد يتدخل بهواياتي، بالشيء اللي احبه اني. اليوم انت لازم تحترم اراء الاخرين، انت ما يحق لك اليوم تقول لي انت عندك رايحة السباق كله شباب. لا حبيبي، الشباب شباب، يعني بنات وولد. فئة الشباب ما تتحدد فقط ذكور، okay؟ يعني مو كل شيء لازم تاخذوه بس لكم. حياة مشاركة، الحياة مشاركة، ماكو شيء صار بس للذكور، تمام؟ فشكو واحد حكى علي لان رحت لل drag race، انا اسواك واسوى عشيرتك. واما بالنسبة للناس اللي علقت تعليقات حلوة، فدوى لكلامكم وفدوى عقليتكم الحلوة، الله يحفظكم ويستر عليكم، واني جدا سعيدة بكلامكم الحلو. وان شاء الله كل مسابقة، كل سباق، كل drift راح تلقوني اني وياكم، واني بظهركم، واول وحده انزل وياكم.